السلام عليكم، رجعنا لل memes. نعم، حاليا اخر فيديوهاتي كانت قصص، وكلها قصص تقريبا عن قصص الائمه، وان شاء الله عجبتكم. ما راح نقطع عنها، بس راح اصور لكم memes، وان شاء الله ورا فترة الامتحانات نرجع للقصص. فما نريد نطول عليكم، خلونا نطب الحلقة رأسا، لان متشوق لل memes ومتشوق اضحك بالفيديوهات. الوضع حاليا صدق اوضاع الطلاب حاليا هي خاصة الطلاب الثالث والسادس. نتمنى من جميع المدريديين الحضور. مراسيم التشييع. خصيصا خصيصا هذا مدريد، يبقى تاج راسكم، يبقى تاج راسكم الريال. لو ينزل درجة ثانية ودرجة ثالثة ورابعة وخامسة يبقى تاج راسكم الريال. ولو يعني احنا راح نشوف الفيديو، رغم احنا مدريديين بس نشوف الفيديو ونضحك عادي طبيعي، وخلهم يتونسون. هي السنة هاي بس وطايحة لكم، السنة الجاية نريد صوت ما نسمع، خوش؟ السنة الجاية صوت ما نسمع. خلينا نشوف الفيديو. كلمة كلمة اخويا جمهور ريال مدريد، والله اليوم اخسيكم. باعوا انا هسه اللعبة مع الوادي مو؟ ايش وين برشلونة؟ اي قابل انا مثلكم اطلع حجه بالحكم. ايه. الحكم يحيش برشلونة. انا ما راح اشارك. شوف اللي بعده. خذوا البوتيتا. ها؟ خذيت البوتيتا؟ لا، حاليا صار الترند بس على الريال، ال memes صاير بس على الريال، ال memes احنا قلنا memes العراق مو memes المدريدي، لا هو العراق حاليا يحكي بس على الريال. شوف اللي بعده. كريستيانو على أمه يا أبو ريال مدريد. لا حلو. لا جاي يحتفل، هذا جاي يحتفل ما طايح. لا راح. ناعور اليوم اقول اليوم ناعور. وكان انواعي هسه قاموا هسه ما يقولوا لك نوع. هسه صار لكم صيد تحجون. اي والله هسه صار لكم صيد صيد صيد، يعني ما يوصل تاريخي خليه يحكي. ما ناخذ دوري، ما ناخذ كاس، نخسر يبقون ملوك العالم. نفس كلامي. غصبا على اللي يرضى والما يرضى. نفس كلامي حاليا، لو ينزلون درجة خامسة، ينزلون درجة يسمونها، لو يعني بعد ما ناخذ بطولة لمدة 100 سنة لقدام، 100 سنة لقدام يبقى تاج راسكم ويبقى ملك أوروبا هذا. الريال حاليا أصلا أنا أشجع نادي النصرية، هاي حلوة. أصلا أنا ما أشجع الريال، أشجع نادي الميناء. صديق جديد خسر لعبة واحدة قلت أنا ما أشجع الفريق. والله المدريد حاليا. 15 دوري أبطال عندنا. لا تحكي. ما توصل. الإعلامية الصغيرة إيلين مع الإعلامي فراس الحمداني. حتى أبوها طلع روحه منه. لا دي كده الطريقة دي غلط، طريقه سقيت البسكويت دي كده غلط. لما يكون خطيبك مهندس. اقول لك لما تيجي تسقيه، لما تيجي تنزليه كده. اي. اهو. عاوز تسيبيها ساعة ساعتين مش مشكلة، لما تيجي تطلعيها بقى حطيها على زاوية 45، طلعيها كده عمودية. لا راح يتعبنا احنا، مو يتعبنا. لأن العمودي ده تمام طارق، كنا ناكل الحشيش عندما كان حكيم شاكر يحفزنا قبل المباراة، صحيح؟ صحيح. ميسي طالب من إدارة انتر ميامي بالتعاقد مع لوكا مودريتش. ميسي والله ما قلت شو وقت. ميسي والله ما قلت شو وقت قلت. ما فهمت بالبداية. يقول لك، يقول ميسي، هاي ميسي يقول والله ما قلت شو وقت قلت أنا. شنو طليان؟ لا يا حلوة. هاي شهر الرابع. لا والله صحيح، والله صحيح. بعدنا بشهر الرابع، يمكن أطول شهر هذا. شو وقت يخلص؟ شو وقت يخلص؟ ترى بعدنا بشهر الرابع. للعلم بعدنا بشهر الرابع، ما يخلص، ما ناوي يخلص. يا صدق طول شهر هذا، مو عن سنتين، عن 5 سنوات هذا الشهر الرابع. انت عندك 500 وصار الفرق. الناس العبرية صدق عليهم، هو العبرية الحجز، شوفوا بالمرور. عاجز ابو الكيه هو والعبريه. الناس العبرية حلوة. عليهم هو العبرية الحجز راح. العبرية نزل. والمدير والمعلم المهندس. المهندس. هواي قالوا ترى المهندس والمهندس عمي هذا المهندس يعني بس المهندس نحلفه. البيبسي كانوا يكتبون عليه اسمه. هو المهندس. هو هذا العرب فقير. لا يصير ولا الثلاجة ولا الاناره ولا الدنيا. هاني حرام دردحلك ما دردحلك. اي والله حاليا بيبسي هذا كوكا كولا. هو بيبسي كولا نفسه. كاتبين عليه اسماء وتعالي دور على اسمائهم. هذا يا حمودي. لا مطلبنا بصراحة 8 مليارات. يا توصل له الفكرة إذا التاريخ ما يقرأ. احنا مطلبنا ادعي لك ما اعرف شنو ليش ادعي له بالموت؟ ها؟ ادعي له بالموت؟ اي اللهم موت سريعا بحق محمد واله. والله صح. يا الله يا الله شكرا لك ابو عبد الله يوفقك. حبيبي حبيبي حبيبي. يعني في هذا ال memes اليوم راح اصوره اجزاء. اول جزء صار على ريال مدريد، والجزء الثاني صار يعني فيديوهات مضحكة. هذا مال ابو المرور اللي حاجز ابو الكيه، حاجزه هو والعبريه كلهم. فالجزء الثالث راح يصير قرايه صور مضحكة وهالشي. مثل هسه هذا يقول لك اخرس كان جرح وياك ما يصيح، ابشرك يوم هجرك صرت رادود. هي رادود ماكو غيرها. يقول لك احبك يا ضعيفون شافت توقع عيون اصير لخاطرك احبك. والقسم الثالث ما راح اصير كتابه هيك مضحكة، القسم الثالث راح اصير كتابه مضحكة الى شعر. يعني مثل هذا يقول احبك يا ضعيفونه الشابك توقع عيونه اصير لخاطرك باباي اذا صرتي لي زيتونه. لا حلوة. هسه يقول لك هذا قلبك رون سايد يمشي وياي ما تسمعني مو دقيت horn. يا اخي دقيت horn ما تسمع. اللي بعده لان كل شي اقدسك انا واحلف بيك سلام الله قلت من جابر اسمك. زهراء بنت زهراء، زهراء بنت ام زهراء. فرح قلبي بمحبتك تعرف شلون مثل فرحة السوادس من ينجحون، فرحة السادس من ينجحون، فرحة قلب فرحتك محبتك من تعرف شلون. يا خيسة انا بلياك بيت سياجة مهدوم الشماتة تطب علي منين ما كان. يا والله انقطع wire عشقنا بس صلخته بتيب، صلخته بتيب وما فاد. اللي يبوق هدومي مني ما احسن بيه لان انت على بال الستر مو وقته. ايوه لا هاي خيسة صارت. اذا تطلب اغيمك ويا هاي الناس حاجة بربع انت هواي عليك. الله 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 عيد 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 عيد. اذا تطلب اغيمك ويا هاي الناس حاجة بربع انت هواي عليك. والله حاجة بربع هواي عليك. الى بعض الناس يعني مو الكل. اللي ببالي صورة وصوت شفتك قاعد تخون بقناة عيون فاتح بث مباشر، يث مباشر مو بث مباشر، دايس بالكتاب خطية مستعجل. على باب القلب تفتيش خليت ما تدخل ابد اذا شايل خيانة. الله لا لا صدق حلوة، صحيح مضحكات بس يعني حلو حلو. من قد ما اون ما خلى واذان لان وناتي كلها الله اكبر. الله قاعد بالقبر للدود اسولف بيك ميت صاح خايب ما تصم حلق. الله ما تصم حلقك. قاعد بالقبر، قاعد بالقبر للدود اسولف بيك ميت صاح خايب ما تصم حلقك. الله من قد ما اون خلوا قريناها. انا ضارب ركن واتامل تعود وقع حتى الركن بقد ما ضربته. الله هسه يجون يا شلت همك ولا خليتك تضوج تغافلني وتكلهم هذا حمال. الله ولك ضيم ضيم. صحيح صحيح هو شعر مضحك وكوميدي بس حلو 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 يعني كلش حلو. شوف اللي بعده. معدل بالحكي من تحكي كأنك شيخ بس كلمة أحبك عندك تمتمت. الله هذاك اللي أنا بابي. بالدراسة صفر، بالعشق صفر، بس بالحزن حسرة من حسرة. يا الله. وصلنا لنهاية الحلقة. كانت حلقة يعني جد قيمونا انتم، قيموها لي بالتعليقات، حلوة مو حلوة، عجبتكم ما عجبتكم، تردون استمر بال memes انزل لكم جزء ثاني، ما تردون انزل لكم memes، كتبوا لي بالتعليقات حتى نعرف اذا عجبكم او ما عجبكم، او تردوني ارجع استمر بس بالقصص، واحتمال احول الى قصص رعب، يعني همه غير قصص الائمة والانبياء، هم انزل لكم قصص رعب، اذا تردون هم كتبوا لي بالتعليقات حتى اصور لكم هذين القصص. فاذا عجبكم الفيديو لا تنسون ال like حتى اصور لكم جزء ثاني، والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. في امان الله.